وحكاية فيلمنا النهاردة بتبدأ مع الجزء الثالث من سلسلة جون ويك، وبيبدأ الفيلم مع جون وبنشوف جون وهو بيجي في شوارع المدينة وبيحاول يهرب من كل أعضاء المنظمة اللي عايزين يقتلوه، لأنه خرج عن القوانين وقتل سانتينو على أرض فندق الكونينتال وأصبح شخص منبوذ، وحسب قوانين المنظمة إن الشخص المنبوذ لازم يتم قتله. لكن وينستون بدل ما يقتل جون سمح له يهرب واداله مهلة لمدة ساعة واحدة بس، وبعد كده هيقتله. وبيفضل جون يجي في شوارع المدينة لحد ما بيدخل مكتبة وبيطلب كتاب اسمه حكايات روسية، وأول ما جون بيفتح الكتاب بيكون موجود جواه الصورة لمراته هيلين وتميمة وتذكرة العيلة الروسية اللي على شكل صليب. وفي الوقت ده بيكون انتشر خبر قتل جون في المدينة مقابل 40 مليون دولار. وفي الوقت ده بيجي واحد اسمه أرنست علشان يقتل جون، لكن جون بيقول له إن الساعة لسه ما خلصتش ولسه قدامه وقت. بيرد عليه أرنست وبيقول له مش مهم، ورغم إن أرنست ده بيكون شخص ضخم وعملاق إلا إن جون بيقدر يخلص عليه ويموته بالكتاب اللي في ايديه. وبيروح جون بعد كده للدكتور علشان يعالج جرحه، بس الدكتور بيرفض يعالجه خوفا على حياته، لكن جون بيديله عملة ذهبية وبيقول له لسه فاضل 5 دقايق على انتهاء الوقت. وفعلا بيسمح له الدكتور بالدخول وبيبدأ يعالجه ويخيط له جرحه، وبعد كده بيديله حبوب مقويات تخليه قوي جدا وما يحسش بأي وجع. وبيطلع الدكتور بعد كده مسدس وبيخلي جون يضربه رصاصتين، واحدة ببطنه والتانية في كتفه، عشان أعضاء المنظمة يصدقوا إن هو ساعده وعالج جرحه تحت ضغط من جون. وأول ما جون بيخرج من عند الدكتور بيتم مطاردته من بعض الصينيين، وبيقدر انه يهرب منهم او بيدخل محل كله اسلحه وبيجهز مسدس علشان يتصدى ليهم. واول ما بيدخلوا الصينيين دول بيفضلوا يضربوا ببعض بالسكاكين، وبيخلص جون عليهم كلهم واحد واحد. وبعد ما بينزل بيتم مطاردتهم مره تانية، لكنه بيقدر يهرب منهم تاني وبيدخل اسطبل حصنه، وبتبدا بينهم معركه تانية في الاسطبل. وكل ما حد يقرب من جون كان بيخلي الحصان يضربه برجليه، وبعد ما بيخلص عليهم كلهم بيربط اخر واحد فيهم باللجام وبيركب الحصان وبيجر وراه. وبيروح بعد كده لمسرح اسمه دراكوفسكي، وبيدخل يتكلم مع مخرجة المسرح اللي اول ما بتشوفه بتسأله هو جاي هنا ليه، وبتقول له كمان ان وجوده هنا فيه خطر على حياتها والمنظمة ممكن تقتلها لو عرفوا انها ساعدته. بيطلع جون السلسلة وبيقول لها ان دي تذكرة العيلة الروسية وهي مجبرة انها تساعده. بتاخد المخرجة وبتدخل جوه علشان تعرف تتكلم معاه على انفراد، وبتقول له حتى لو عايزني اساعدك فانا مش هقدر اعمل ده لان المجلس الاعلى للمنظمة عايز يقتلك. فبيسكت جون شويه وبيديلها السلسله، بتساله وبتقول له ايه الطلب اللي انت عايزني انفذه لك. بيرد عليها وبيقول لها عايز يسافر الدار البيضاء في المغرب. وفعلا بتوافق المخرجه وبتخلي المساعد بتاعها يختم جون بالنار على ظهره، ودي بتكون علامه على انه استخدم التذكره بتاعته. في الوقت ده بتوصل حكم من المجلس الاعلى لفندق الكونينتال، وبتقول لوينستون انه خالف القوانين لما سمح لجون يهرب بدل ما يقتله، وعشان كده تم عزله من منصبه، وبتديله مهله 7 ايام بس لحد ما يجي خليفته اللي هيمسك الفندق من بعده. وبتروح الحكم بعد كده لبوري كينج وبتعرفه ان هو كمان ساعد جون واداله مسدس فيه 7 رصاصات، وعشان كده تم عزله من منصبه هو كمان، وفاضل له 7 ايام بس لحد ما يجي اللي هيمسك المكان من بعده. في الوقت ده بيوصل جون للمغرب وبيقابل واحده اسمها صوفيا، وبنعرف ان صوفيا تبقى مديره الكونينتال المغربي، وبيطلب منها جون المساعده. في الاول بترفض صوفيا مساعدته وبتضرب عليه نار، لكن جون بيطلع التميمه اللي عليها دمها وبيقول لها انك لما لجئتي لي زمان واحتجتي مساعدتي وقتها انا ساعدتك ودلوقتي جه دورك. بتسكت صوفيا شويه وبتساله ايه المطلوب منها. بيقول لها جون عايز اقابل مديرك السابق. بتقول له ليه؟ علشان تقتله؟ بيقول لها لا، علشان ارشاد. وبتروح الحكم بعد كده للمخرجه وبتقول لها انها مذنبه علشان ساعدت جون، لكن المخرجه بتقول لها انه كان معاه تذكره العيله الروسيه. بتقول لها الحكم تاني ان التذكره مش اهم من قرارات المجلس الاعلى، وبتطلب منها تمد ايديها. وبمجرد ما المخرجه بتمد ايديها بيطلع واحد من رجاله الحكم السيف وبيطعنها في ايديها كعقاب ليها علشان اخترقت القوانين. وبتجهز صوفيا بعد كده وبتستعد لمقابله رئيسها السابق اللي بيكون اسمه بيراده، وبتخبي المسدس في لبس الكلب بتاعها. وبعد ما بيوصلوا لمقر بيراده بيسال بيراده جون اذا كان جاي علشان يقتله ولا لا. بيرد عليه جون وبيقول له لا، وانما هو جاي له علشان يخليه يقابل رئيس المجلس الاعلى. بيرد عليه بيراده تاني وبيقول له ده مستحيل لانك شخص مذنب. بيعترف جون على نفسه ان هو فعلا مذنب، وبيقول له انا جاي علشان اطلب منه العفو والسماح، لكن برضه بيراده بيرفض وبيقول له ان لو عايز فعلا يقابله يبقى لازم يمشي في الصحراء المغربيه بكل قوته لحد ما يفقد الوعي، واذا ده حصل الرئيس نفسه هو اللي هيدور عليه ويلاقيه. وبعد ما بتنتهي المناقشه بينهم بيطلب بيراده من صوفيا تديله كلبها كهديه ليه، لكن صوفيا بترفض. ولما صوفيا بترفض بيمسك بيراده مسدسه وبيضرب الكلب بالنار وبيقع على الارض. وهنا بتتعصب صوفيا جدا وبتاخد المسدس اللي كانت مخبياه في لبس الكلب وبتبدا تخلص على كل رجاله بيراده
بمساعدة جون، وبتيجي بعد كده علشان تقتل بيرادا، لكن جون بيوقفها عشان ما تبقاش منبوذة في المجلس زيه، وبتكتفي صوفيا انها تضرب بيرادا برصاصة في رجليه. بعد ما بيخرجوا بيتواجهوا مع كل رجالة بيرادا، وبنشوف صوفيا قد ايه سريعه في الحركه وقويه في الاكشن، وبيقدروا انهم يهزموا كل الحراس الموجودين في المكان ويخلصوا عليهم. وبعد ثواني بتوصل مجموعه تانية في عربيه وبيهاجموهم، لكنهم برضه بيقتلوهم وبيركبوا العربيه بتاعتهم وبيتحركوا بيها من المكان. وبيقفوا في الصحراء وبتنزل صوفيا وبيعور جون ايديه وبيبصم بدمه على التميمه، وبكده بيكون انهى الاتفاق اللي بينه وبين صوفيا علشان المنظمه ما تقتلهاش لانها ساعدته، وبيسيبها وبيمشي. وبيفضل جون ماشي في الصحراء لحد ما بيفقد الوعي وبيغمى عليه. وتاني يوم بيلاقيه راجل ماشي وسط الصحراء، وبيحط جون على الجمل وبيوصله لمكان قائد المجلس. ولما بيفوق جون بيلاقي نفسه نايم في خيمه، وبيطمنه قائد المجلس وبيقول له انه بخير وسلاحه لسه موجود معاه. وبيسال قائد المجلس جون وهو مستغرب، وبيقول له ليه بيكافح علشان يرجع زي الاول تاني، وليه عايز يعيش اصلا. بيرد عليه جون وبيقول له انه عايز يعيش علشان يخلد ذكرى مراته وحبيبته هيلين. وبيوافق القائد انه يديله فرصه تانية، ووقتها قرار نبذه للمجلس هيتلغي، ولكن في المقابل لازم يقتل وينستون علشان وينستون نسي ولاءه للمجلس. بيوافق جون وبيقول له انه كان دايما في خدمه المجلس ومش هيتردد لحظه علشان يخدمه تاني. وهنا بيقدموا له ترابيزه صغيره وعليها سكينه، وبيطلب منه قائد المجلس انه يجدد ولاءه. فبيمسك جون السكين وبيقطع بيها صوابعه، وبيقدم الخاتم اللي كان لابسه كعلامه لولائه. وبياخدوا الحارس لمكان تاني علشان يجهز نفسه، وبيكونوا مجهزين له بدله سوداء امنه ضد الرصاص. واول ما بيوصل جون للمطار بيتم الهجوم عليه من رجال المنظمه، لكنه بيضربهم كلهم. وبياخد موتوسيكل بتاع واحد فيهم وبيهرب، وبتبدا بينهم المطارده بالموتوسيكلات. وبيقدر جون انه يخلص عليهم ما عدا زيرو اللي بيقدر انه يوقع جون بالموتوسيكل قدام فندق الكونتيننتال. وبيمسك سلاحه علشان يقتل جون، لكن هنا بيطلع شارون وبيوقفه لان جون كده اصبح على ارض فندق الكونتيننتال. وبيدخل جون يتكلم مع وينستون، وبيقول وينستون لجون عارف انك جاي علشان تقتلني، لكن افتكر ان كان المفروض اقتلك لما قتلت سانتينو على ارض الفندق، وقتها انا اديت لك فرصه للهروب. وهنا بتدخل الحكم وبتسال وينستون اذا كان هيتخلى عن منصبه ولا لا، بيقول لها لا. وبعد كده بتسال جون اذا كان هيقتل وينستون ولا لا، بيقول لها لا. بتقول لهم اوكي، وبتطلع تليفونها وبتتصل باداره المنظمه وبترفع كل الصلاحيات عن الفندق. وبعد ما بتمشي بيتحد جون مع وينستون من تاني، وبينزلوا المخزن الاسلحه الخاص بالفندق، وبيدي شارون لجون كل الاسلحه القويه والحديثه اللي هو هيحتاجها في المعركه اللي هتحصل بعد شويه. وبيستعد جون للحرب اللي هتحصل على ارض فندق الكونتيننتال لاول مره. وبعد مرور دقائق معدوده بس بيوصلوا رجال المنظمه وبيخلصوا على كل حراس امن الفندق، وبيدخلوا في مواجهه عنيفه مع جون، وبيقدر جون يخلص عليهم كلهم كالعاده. وبعد كده بيتوجه جون مع بعض الرجال الصينيين، وبيتصدى الاثنين منهم. لما بتجيلهم الفرصه انهم يقتلوا جون مش بيعملوا كده، وبيقولوا له شرف لينا اننا في معركه مع حضرتك سيد جون. وبيبدا بينهم الاكشن من تاني، وبيقلع لهم جون الحزام وبيضربهم بيه ضرب مبرح لحد ما بتجيله الفرصه هو كمان انه يقتلهم، لكنه هو كمان مش بيعمل كده. وبيلاقي زيرو واقف قدامه، وبتبدا بينهم مواجهه تانية بالسيوف. وفي الاخر بيقدر جون انه يخلص عليه وبيطعنه بالسكين في صدره وبيموته. ولما بينزل جون بيلاقي وينستون بيتكلم مع الحكم، وبيحس بالغدر من وينستون. وبتقول الحكم لوينستون ان المجلس الاعلى وافق على انه يفضل في منصبه كمدير للفندق، لكن في المقابل يقتل جون. وهنا بيطلع وينستون مسدسه وبدون تردد منه بيضرب جون عده رصاصات متتاليه. وبيحاول جون يهرب، وبيقع من فوق ارتفاع عالي جدا وبيفقد الوعي. وبياخدوا واحد من رجال بوري كينج، وبنشوف بوري وهو متصاب اصابات قويه في ايديه ووشه. واضح كده ان رجال المنظمه ظبطوه، وعشان كده بيعرض بوري على جون يتحدوا مع بعض ويكونوا ايد واحده قصاد المنظمه. وبيوافق جون. وبكده اكون لخصت لكم كل سلسله جون ويك كامله. ما تنسوش تدخلوا على القناه وتتفرجوا عليهم كلهم، وما تنسوش برضو اللايك والسبسكرايب. سلام. وعشان لكل فيلم حكايه، دي كانت حكايه فيلمنا معاكم النهارده. وما تنسوش ان دعمكم لينا بالشير واللايك بيساعدنا نكبر اكتر. اللي كتب الفيلم ده يوسف السباعي، وكنت معاكم على المايك انا نجاة الروبي، ودي قناتي فيلم سكوب.